ناس كتير فاكره ان التمر ده مؤذي وما ينفعش ناخده على الفطار في رمضان، خاصه على معده فاضيه. هي طبعا احسن طريقه تكسر بيها صيامك ان انت تفطر على كوبايه ميه دافيه، وبعدها الشط اللي انا قلت لكم عليه اللي هو الميه على الليمون على الكركم او الزنجبيل، وبعدها مصدر غني وصحي للبروتين او الفاتس زي مثلا نص معلقه زيت زيتون او ميكس مكسرات او ايا كان، وبعدها ممكن تاخد التمر. طيب في ناس بتقولك لا التمر بيرفع سكر الدم، التمر كله سكر. ابحاث اثبتت ان التمر ممكن تفطر عليه، ممكن عادي تاخده في اثناء فطورك، لان التمر سكره معقد. احنا عندنا اي ماده فيها سكريات ليها بيبقى حاجه اسمها جلايسيميك اندكس وجلايسيميك لود. طيب ايه جلايسيميك لود ده؟ من اسمها اللود، فكميه السكر في الماده دي. وجلايسيميك اندكس يعني سرعه امتصاص الجسم للسكر اللي في الماده دي. التمر معانا معتدل في جلايسيميك اندكس والجلايسيميك لود، يعني نسبه ارتفاع سكر الدم بعد ما بتاخده، وكمان كميه السكريات فيه لان هو سكر معقد معتدله، فما بيعملش سبايك او ما بيعملش ارتفاع او حد في ارتفاع لسكر الدم. بالعكس ده بيظبط لك سكر الدم، وفيه فيتامينات ومعادن مفيده جدا، وفيه الياف كمان للمعده. فانت ممكن تاخده بالترتيب اللي انا قلته لك. فاحسن طريقه تاخد بيها التمر ان انت تعمل زي ما الرسول عليه الصلاه والسلام كان بيعمل، كان بياخد التمر الرطب لان ميته اعلى واليافه اعلى. ولو ما عندكش في البيت تمر رطب خد التمر الناشف بس نقعه في ميه. وتاني حاجه ان انت تبقى حاطه في مصدر بروتين. الرسول كان بيحطه على اللبن، ايا كان اللبن اللي عندك في البيت، كوكونات ميلك او لاكتوز فري ميلك، نسبه البروتين فيه عاليه بتبطئ امتصاص السكر اللي موجود في التمر ده. ده غير انت لو كمان اخدته جواه لوز او مكسرات او ايا كان، نسبه الدهون الصحيه اللي موجوده في المكسرات دي بتبطئ اكتر امتصاص سكر الدم، وبالتالي التمر ممكن يتاخد بطريقه صحيه. التمر الابحاث اثبتت بقياسات سكر الدم ان هو ما بيعملش سبايك، يعني ارتفاع حاد في سكر الدم، وممكن تاخده بيكون صحي جدا على الفطار. بالعكس ده انا بنصح بيه بالترتيب اللي انا قلته. دمتم بصحه وسلام. واللي يقول لك التمر ما ينفعش تفطر عليه او مش صحي على الفطار، قول له اقرا دراسات وقول له افهم كويس التغذيه.